سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وكذلك تنشكر البنات اللي شجعوني وتيقولوا لي زيد تستمر في القناه ديالك مع واخا انا مبتدئه. المهم جيت ندير لكم نعطيكم واحد الوصفه اللي كنا تنستعملوها حنا شحال هذه منه كنا صغار، كانت يعطيوها لنا والدينا من جينا السعله. كنا تنستعملوا انا يوميا زعما كما كنجي السعله كانت الوالده ديالي تتعمل لي معلقه ديال الخل، معلقه هكا الخل كبيره ومعلقه تاع الماء. انا كنت ديجا عملت هنا الخل، غادي ندير لكم واحد المعلقه ديال الماء بحال هكا، وتنديروا راس معلقه ديال السكر بحال هكا وتديرها وتتحرك مزيان. هاد الطريقه كنا تنديروها ملي تنجيو نعسو 3 ايام، يعني تتشرب قبل ما تنعس، تشربها باش تنعس، يعني 3 ايام ولا 4 ايام ما تتبقاش فيك السعله. وهاد الوصفه انا مجرباها وهي تنستعملها لحد الان. غير تتبداني هذاك الشيء، غير تبداني السعله صافي تنستعمل هذه، هي تتنفعني. ولكن ما خصكش تخلي السعله تولي فيك مجهده بزاف، يعني تطول فيك عاد تديرها، لا خصك ديرها في الطراوه ديالها. وبقى غادي نوريكم واحد الوصفه اللي وليت نديرها الوليدات ديالي حتى هي زوينه، ديال الشريحه والكرموس وزيت البلديه والثومه. مازال ندير لكم الفيديو ديالها خاص به ان شاء الله. ونتمنى هاد الوصفه هذه تعجبكم وتجربوها، وكذلك نتمنى انكم تشجعوني وتابوناو في القناه ديالي. وشكرا لكم البنات كاملين، يلا نهاركم مبروك، بسلامه.